بسم الله الرحمن الرحيم. تشهد التحيات لله التحيات لله والصلوات والطيبات والصلوات والطيبات. السلام عليك السلام عليك أيها النبي أيها النبي ورحمة الله وبركاته. أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بسم الله الرحمن الرحيم. تشهد التحيات لله التحيات لله والصلوات والطيبات والصلوات والطيبات. السلام عليك السلام عليك أيها النبي أيها النبي ورحمة الله وبركاته. أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
بسم الله الرحمن الرحيم. تشهد. التحيات لله. التحيات لله والصلوات والطيبات والصلوات والطيبات. السلام عليك. السلام عليك أيها النبي. أيها النبي ورحمة الله وبركاته. أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي. أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.